العراقيين ما حد يقدر عليهم في الكلام. أكثر الناس من أبدع بالحب والغزل والقصص هم أهل العراق. الظاهر أن بيئة العراق جمعت الماء والخضراء والوجه الحسن، وأن أهل العراق لهجتهم تساعد العشاق، فتجد فحول الشعراء خرجوا من العراق، كتاب خرجوا من العراق، حتى أصوات الغناء العذبة خرجت من العراق. العراق شهد 3 حضارات، مش حتى حضارتين، 3 حضارات وربما أكثر. أيها الإخوة، بلاد عريقة، اسمه عراق وهو عريق، بلاد عريقة. أكو أحد من العراق هنا؟ إذا في أحد من العراق يسمعنا صوته. تحية لأهل العراق، تحية لأهل العراق. ببابل وأشور يجمعنا اللقاء، بحضنك تنام الحضارة وتنثني. يا عراق الفقرة، يا أجمل دعاء، يا عشق عمري وغرامي ومسكني. يقول الله خالقها بشر كل عناد، نرجسية وصعب يعجبها العجب، مهرة برية ويميزها الجموح، ولو مشت تنثر على النار الحطب، عنفوان وعجرفة وعزة وإباء وكبرياء وغطرسة كتلة لهب، الحكي بلسانها يقطر عفاف، وفحوى حكي عيونها قلة أدب، جمعة الضد التواضع والغرور والهدوء العايش بوسط الصخب، وبعد بيها تجمعا كيد ودهاء، وجمعة الضدين مالح والعذب، لبوة شرسة بثوب أنثى من الظباء، وحمل ساكت يصفح بلحظة ذئب، وطبع شاهين شبقت حضن السماء، تطير حرة ولا تحبا ويسرب، تمثل أحيانا علي دور البريء، وتلعب أحيانا علي دور المحب، ومرة أنا وياها نرهم أصدقاء، ومعظم الأحيان أنا وياها حرب، مهرة برية ويميزها الجموح، نرجسية وصعب يعجبها العجب. صح لسانك، وشكرا على هاي الأجواء اللي كلش حلوة. قلبت عراقي هلا. تحية على هذا الكلام العراقي عاد. هذا اللي لاحظته، كل العراقيين في عندهم خجل، والله رجولية وخجل. شكرا. من النوع اللي ما بحبش انافق، اطيب شعب العراق. كأن العراق لها من تاريخها نصيب، فهي ملتقى الحضارات، جمعت الشرق والغرب والشمال والجنوب، وأبى الله عز وجل شانه إلا يجعل العراق منبر العلم والحب والطرب، فلهذا لا أحد يغلب أهل العراق.